لو انتي من عشاق القرص الطرية ودايما مش بتظبط معاكي، انا جايلكوا بوصفة امهاتنا في القرص الطرية من غير افتكاسات ومن غير عقد كتير. هتعملي احلى قرص. هنعمل مع بعض احلى قرص طرية بريحة زمان وطعم زمان. ومعانا بقى في وصفتنا النهاردة كيلو من الدقيق. كيلو الدقيق ده هنرش عليه رشة صغيرة قوي من الملح مع رشة صغيرة قوي من السكر. ومعانا بقى ينسون وشمر. بجد اليانسون في الوصفة دي والشمر بيخلي القرص بتاعتنا طعمها خطير خطير خطير. بعد كده هننزل كوباية من الزيت، وهنبس بقى الدقيق بتاعنا بالزيت لحد ما تبقى معانا مرملة بشكل حبيبات من الرمل كده. اول ما نتأكد من الخطوة دي هننزل بقى بالخميرة بتاعتنا وهنقلبها تقليبة خفيفة خالص. بعد كده معانا كوباية من اللبن او كوباية من المية الدافية. هننزل واحدة واحدة كده لحد ما العجينة تتلم معانا. ايوه كده. نسيبها بقى ترتاح لحد ما تخمر ونشوف هنعمل ايه مع بعض. بعد حوالي تلت ساعة العجينة خمرت وبقت زي الفل. يلا بقى هنبتدي نقرصها القرص الحجم القرصة اللي احنا محتاجينها ونسيبها ترتاح شوية قبل ما نبططها. بعد كده هنبططها وندخلها الفرن على درجة حرارة 180. مش هتاخد حوالي 10 دقايق في الفرن، وهتطلع بجد احلى قرص طرية من ايد امهاتنا. وصفة سهلة جدا، دي وصفة اجدادنا بتاعت القرص الطرية. جربوها، ولو عجبكم الفيديو خليكي لهلوبة واشتركي في القناة.